بتتشاطروا وبتهربوا من سجن طويل عريض وبعدين توقعوا بهالمستودع الرخيص. شو هالحالة هي؟ قل لي. أخي إذا ما أجوا رح تسلمنا للشرطة معي. والله نحن قلنا شرطنا الأساسي لنشوف المدعي تبعكم إذا رح يشرب. مين بيعرف؟ يمكن تترجونا لحتى نسلمكم للشرطة. تمام. فكر شوي. خذوا المصاري وروحوا. خذوا المصاري وروحوا. حجي على كوز. هاي الشغلة ما خلصت. تحركوا. يلا ولاد يلا. شو بدنا نعمل هلا؟ اجت الشرطة. تمام.
مزيكا.